ونرجع نتكلم على بقية الدايركتوريز اللي بيكريتها الاوبريتنج سيستم دوت. تمام. خلينا نمسح دوت. دول علشان هم فيرتشوال دايركتوريز، فانا حاطط بس كده عليهم ايه الاثنين دول، ان هم في الاصل ما بيبقوش فيزيكالي موجودين على الديسك بتاعي. طيب عندي بعد كده حاجه بقى اسمها فار. ايه فار دوت؟ فار اختصار لكلمه فاريبل. فاريبل يعني متغير. فاريبل يعني متغير، يعني ده الدايركتور اللي بيتحط فيه كل الملفات اللي بتتغير باستمرار، مش ملفات ثابته، ملفات متغيره دايما. زي ايه يعني؟ خلينا ندي امثله كده. عندي مثلا الميلز، انا مشغل الاوبريتنج سيستم ده ميل سيرفر، فالميلات بتاعتي تتحط جوه فار. ليه؟ الميلات دي على طول بتتغير. تمام. عندي كمان زي اللوجز. اللوجز لما اي ابلكيشن بينزل او حتى الاوبريتنج سيستم نفسه بيكريت ليه دايركتوري، بيحط جواه اللوجز. عارفين زي ايه في ويندوز؟ زي الايفنت فيور. ما هو الايفنت فيور دوت هو يعتبر اللوجز بتاع ويندوز. ده عشان اتريس اي اكتيفيتي بتحصل عندي في الاوبريتنج سيستم من خلال اللوجز او من خلال الايفنت فيور على ويندوز. طيب عندي ايه تاني حاجه؟ زي الكاش فايلز. الكاش فايلز هلاقيها برضو بتتغير. هلاقي عندي ايه تاني؟ في المسجز. لو في عندي اي ابلكيشن بيعمل مسجز او بيستقبل مسجز بتتحط في فار. كمان في عندي ايه تاني؟ لو انا عندي داتابيز، لو عندي ماي سيكوال داتابيز، هلاقيه برضو الداتابيز نفسها بتتحط في الفار دايركتوري دوت. وهكذا اي ابلكيشن بيستخدم فايلات بتتغير باستمرار بتتحط الفايلات ديت تحت فار. تتحط تحت فار. ولما كنا مثلا بنسطب حاجه زي الاباتشي او الانجينكس، احنا اتفقنا ان كان عندي دايركتوري قبل كده بيتسمى اس ار في. في بعض الاوبريتنج سيستم مازال يعني، لكن اتحول الدايركتوري ده دلوقتي بقى تحت فار. يعني حتى الويب سايتس، عشان باعتبار كمان انها ممكن تكون دايناميك ويب سايتس والفايلات اللي فيها كمان بيحصل لها تشينج، فكمان بقوا يحطوها تحت فار. تمام. طيب في عندي ايه تاني؟ في عندي التمب. طبعا التمب باين من اسمه ان هو خاص بالتمبرري فايلز. تمبرري فايلز اي اوبريتنج سيستم في الدنيا، ويندوز او لينكس، لما بتيجي تعمل بروسيس لاي ابلكيشن او بتيجي تعمل انستول لاي ابلكيشن، خدوا بالكم من حاجه. في ويندوز بقول ان انا بعمل انستول للابلكيشن، في لينكس بيتسمى الابلكيشن ده بيتسمى باكج. يعني في ويندوز بيتسمى بروجرام، لكن في لينكس بقول عليه باكج. وات ايفر يعني. لما باجي اعمل انستول لاي باكج او اي ابلكيشن، والملف التنفيذي اللي انا بدوس عليه علشان اعمل انستليشن، هو في الاصل الملف ده بيكون جواه فايلات تانية خاصة بالابلكيشن، زي الاي اكس اي او الام اس اي على ويندوز. هو في الاصل هو يعتبر زي الملف المضغوط كده، عامل زي ملفات الرار. لما انا باجي ادوس عليه دبل كليك، هو بيعمل حاجتين. هو بيعمل اكستراكت للفايلات اللي جوه الملف دوت او جوه الباكج ديت. الحاجه التانيه بيقوم يبدا يعمل الانستليشن من فايل معين من جوه الفايلات دي. طب هو الاكستراكت ده بيروح فين؟ لازم يفك ضغطهم الاول، فبيوديه في التمب فولدر في ويندوز او التمب دايركتوري في اللينكس. بمجرد ما بخلص الانستليشن وبعمل ريستارت للجهاز، اي حاجه في التمب دي بتروح. اي حاجه في التمب ديت ايه بتروح. لو انا مثلا عندي رار فايلز ودوست من غير ما اعمل له اكستراكت بايديا، دوست دبل كليك عليه وبعدين شغلت من جواه اي حاجه، هي في الاصل حصل لها الاول اكستراكشن في التمب فايل، وشغل الحاجه اللي جواها ديت من خلال التمب فايل. وبمجرد ما بقفل الحاجه اللي شغاله ديت وبقفل البرنامج، اي حاجه في التمب فايل بعد الريستارت بتروح. ويندوز نفس الكلام بالظبط في لينكس، بس الفرق ايه؟ ان في لينكس التمب فايلز دوت باي ديفولت كده اوتوماتيكلي بيتعمل له كلين كل راندوم تايم. لكن في ويندوز انت بتحتاج انك انت تدخل بنفسك جوه التمب فايل وتعمل له كلين بايدك. لكن في لينكس تقدر انك انت تعمل له كلين بايدك، ولو ما عملتلوش هو
هو لوحده كده بسكيدجول بتلاقيه عمل له كلين. تمام، ده انت ده في حاله انك انت ما عملتش ريستارت للاوبريتنج سيستم. انما لو عملت ريستارت للاوبريتنج سيستم لوحده التمب فايل دوت بيتفضل. طيب، في كمان عندي حاجه اسمها الاو بي تي. ايه الاو بي تي؟ لما انا هعمل انستول باكج، في الحقيقه الباكج في صورتها العاديه بتتوزع على الدايركتوريز ديت. تمام. لكن في بعض البرامج لما باجي اعمل لها انستول على لينكس، البرنامج نفسه هو بيتطلب ان هو ينزل في دايركتوري منفصل، مش هينزل في الديفولت دايركتوري اللي نازل فيه بقيه البرامج، وهنشوفه دلوقتي. فيقول لك لا، انا هنزل البرنامج بتاعي دوت في الاو بي تي. يعني مثلا خلينا ندي مثال، برنامج زي الايف ان جي او البينت لاب، هو ده في الاصل نازل على اوبريتنج سيستم، ده اللي اشتغل عليه يعني. لما بيجي ينزل بينزل نفسه باي ديفولت كده تحت الاو بي تي. مثلا زي الاوراكل، لو انا جيت اسطب اوراكل، الاوراكل مش بينزل تحت الديفولت دايركتوريز اللي بينزل فيها بقيه البرامج، لا، هو شايف ان هو ينزل تحت دايركتوري لوحده كده، وينزل تحت دايركتوري باسمه جوه الاو بي تي، عشان برضو بيسهل عليك لما تيجي تعمل له ديليت او تعمل له ان انستول وهكذا يعني. زي في ويندوز بالظبط. في ويندوز لما باجي انزل برنامج بينزل، بيكريت له كده تحت بروجرام فايل فولدر باسم البرنامج وتحتيه فايلات البرنامج، صح؟ الوضع في لينكس مختلف. الوضع في لينكس لما باجي اعمل انستول لابلكيشن بينزل في اكتر من مكان، وهنشوفها دلوقتي. تمام، بس خلينا نكمل بقيه الدايركتوريز الثانيه. بس خلينا نعرف كده ان الاو بي تي هو دايركتوري منفصل لبعض البرامج بتتطلب انها تنزل في دايركتوري منفصل اللي هو الاو بي تي ده. يعني شبيهه كده بويندوز، بنزل برنامج زي في البروجرام فايلز كده. تمام. طيب، خلينا نروح بقى لاهم دايركتوري عندي اللي اسمه يو اس ار. يو اس ار باين من اسمه كده ان هو اختصار ليوزر، وده بيخدم على اليوزرز. هنا الهوم دوت هو يختص باليوزرز، لكن دوت بيحتوي على الفايلات او البيرسونال داتا بتاعت اليوزرز. هو اليوزر عنده دوكيومنتس، عنده فيديوز، عنده ملفات ام بي 3 وهكذا، فبينزل تحت الهيراركي دوت. لكن في حاجات تانية بيحتاجها اليوزر هتلاقيها كلها تحت اليو اس ار، بما فيها الروت طبعا. زي ايه؟ خلينا ندي مثال. يوزر حابب ان هو يشتغل على ابلكيشن متسطب قبل كده، فكده بقى انا في عندي يوزر محتاج ان هو ياكسس على ابلكيشن. طيب، دخل على الاوبريتنج سيستم يوزر تاني محتاج ان هو ياكسس على نفس الابلكيشن ويشتغل عليه. فكده انا اصبح عندي في حاجه اسمها شيرد ابلكيشنز. فمعنى كده ان انا محتاج لشيرد دايركتوري علشان اليوزرز كلهم ياكسسوا وياخدوا منه الحاجه اللي هم محتاجينها. تمام. طيب، ايه بقى الحاجه اللي بيحتاجها اليوزر وبيتشارك فيها اكتر من يوزر علشان احطها جوه مكان شيرد لكل اليوزرز ديت؟ شوفوا يا شباب. اول حاجه انا عندي حاجه اسمها بن. كلمه بن اختصار لباينريز. ايه الباينريز ديت؟ عارفين الاوامر اللي انا بكتبها في اللينكس؟ يعني لو جيت هنا كده مثلا امر زي ال اس، امر زي ال اس اللي هو بيليست المحتويات بتاعت الدايركت. كنا خدنا كمان امر زي كات لو تفتكروا. كنا خدنا كمان امر تاني مثلا زي كال، وهكذا. كل الاوامر ديت اصلا موجوده فين؟ يعني الاوامر دي مكانها فين؟ هنلاقي ان الاوامر دي كلها مكانها في الدايركتوري اللي اسمه بن دوت او الباينريز دوت. تمام. يبقى الباينرز دوت هو اللي فيه الاوامر اللي خاصه بالنظام اللي اليوزر بيحتاج ان هو يكتبها علشان يشتغل على الاوبريتنج سيستم. مش بس الاوامر اللي خاصه بالنظام، لو حد عمل انستول لباكج زي البايثون مثلا، انا بشتغل على البايثون ازاي؟ برضو باوامر.
فالاوامر دي كلها بتنضاف هي كمان للاوبريتنج سيستم، فبتنزل تحت ايه؟ تحت بن. تمام. فلو جه يوزر احمد دخل، هيقدر ان هو يشوف الاوامر ديت ويكتبها. لو جه يوزر علي دخل، هيقدر ان هو كمان يشوف الاوامر دي ويكتبها. فبن هي شيرد دايركتوري لكل اليوزرز علشان يقدر يشوف الاوامر ويقدر ان هو يستخدمها. تمام. في كمان عندي حاجه اسمها اس بن. اس بن اختصار لسوبر يوزر بن. يعني ايه؟ يعني دي الاوامر اللي بتخص بس الروت. كذلك فور سكيورتي هو حط الاوامر بتاعه الروت في دايركتوري منفصل عن البن. طيب زي ايه الاوامر ديت؟ يعني مثلا عندي في حاجات تخص النظام زي امر مثلا، يعني عندي اوامر زي ايه مثلا؟ زي اوامر الشت داون. وعندي مثلا زي ايه؟ لو هو زي الاي بي تيبل، الاوامر اللي خاصه بالفاير وول. ومثلا اعتقد ان كمان الاي اف config. يعني في اوامر مهمه يقدر اليوزر يغير بيها في النظام. هو ما بيقدرش اليوزر يشوف الاوامر ديت ليه؟ لانها في دايركتور منفصل اسمه الاس بن. فاليوزر العادي يشوف بس الاوامر اللي في البن. الاس يوزر او الروت يوزر يشوف الاوامر اللي في الاس بن ده. تمام. انا اقدر طبعا اخلي يوزر عادي اخليه ياخد صلاحيات زي الروت، لكن انا عندي بس روت واحد بس في النظام. واقدر اخلي احمد دوت ياخد صلاحيات ادمن ويشوف بعض الاوامر اللي في الاس بن وهكذا. ايه تاني بيحتاجوا كل اليوزرز ان هو يكون شيرد بينهم ويكون على مستوى اليوزرز كلهم؟ عندي كمان دايركتوري اسمه lib. lib اختصار libraries. libraries لما بيجي اي حد يعمل انستول لباكج، الباكج ديت بتحتاج لمكتبات علشان تشتغل. فانا مش معقول هحط مكتبات ديت لكل يوزر، احط له نسخه من المكتبات دي. فلا، هو حطها جوه لاب. وفي عندي برضو لاب 64. لاب ديت فيها المكتبات اللي هي تخص نظام 32، ولاب 64 دي اللي تخص نظام 64. دي اللي فيها المكتبات اللي بتحتاجها البرامج علشان تشتغل. يعني لو انا عندي برنامج معمول بالسي مثلا، والكومبايلر بيحتاج للايبريز او ليب فايلز علشان يشتغل، يعني زي في ويندوز زي الدي ال ال فايلز. ما هي دي اللايبرز بتاعت البرامج علشان تقدر انها تشوف الاوامر بتاعتها المكتبات. فبرضو انا بحتاج انها تكون شيرد علشان لما يجي يوزر يقدر يشوف اللايبرز، يقدر ينستول باكج، يقدر يستخدم اللايبرز ديت اللي هي مشتركة بين كل اليوزرز. طيب عندي كمان حاجة اسمها الشير. ايه الشير بقى؟ الشير دوت اللي بيبقى فيه الديفولت فايلز اللي بتكون موحده على كل اليوزرز اللي السيستم بيحطها لهم. زي ايه؟ لما جه يوزر انا كريته وجي دخلت بيه وعمل له بروفايل، نزل عنده دوكيومنتس وديسكتوب وداونلودز. لما جه يوزر تاني برضو الكاريت نزل عنده نفس الكلام، دوكيومنتس وديسكتوب وداونلودز. كل الحاجات ديت بتتاخد من الشير دي. بس هنا بيتعمل نسخه لكل يوزر لان دي ملفات خاصه، ما ينفعش تبقى شير. تمام. بس الهيراركي ده نفسه موجود فين؟ موجود تحت الشير دوت. عندي كمان ايه تاني ممكن اليوزر يحتاج؟ زي الايكونز. الايكونز لما يجي، خلينا في ويندوز مثلا، لما بيجي احمد يدخل بيشوف نفس الايكونز اللي بيشوفها محمد، اللي بيشوفها مصطفى. فدي موحده. عند الاتريبيوتس، البروبرتيز، في حاجات كده كل اليوزرز بتشوف نفس الكلام. الحاجات دي كلها اللي هي موجوده تحت شير. عندي كمان زي الفونتس. الفونتس انا مش معقول هحط فونتس لكل يوزر ياكسس عندي على النظام. لا، هي بيبقى فيه فونتس شيرد موجوده عندي تحت ملف او تحت دايركتوري الشير، واي يوزر بيحتاج ان هو يشوف الفونتس ديت بيشوفها. في زي ايه مثلا؟ زي مثلا الدوكس فايلز او الريد مي فايلز. عارفين لما بنيجي نعمل انستول لاي باكج بينزل تحتيها
ملف كده اسمه ريد مي، ده فيه الانستراكشنز اللي انت بتتبعها علشان تتعامل مع الابلكيشن ده. فالانستراكشنز ديت ده فايل، خلي بالكم هو مش لايبراري ومش باينري، ده فايل. طيب عشان كل اليوزرز يقدروا يشوفوه بيكون موجود تحت الشير ده. برضو ملفات الهيلب هتلاقوها موجوده تحت الشير ده. تمام. ايه بقى اللوكال؟ شوف اليوزر في العاده لما بيجي انستول باكج بيستخدم حاجه اسمها الباكج مانجر. يعني انا عندي مثلا في الديبيان في حاجه اسمها الاي بي تي، وعندي حاجه في السنتوس بقى والريد هات اسمها اليم. تمام. ده انا بقدر انستول باكج بطريقتين. الطريقه الاولانيه عن طريق الباكج مانجر، الامر اللي هو اسمه يم او اسمه اي بي تي، او اقدر ان انا انستول الباكج مانيوالي. لو اليوزر دخل وحب يعمل انستول لباكج بايده مانيوالي، يعني عمل مثلا اللي هي الميك انستول، هنبقى نشوفها ان شاء الله بعد كده، آه هتلاقيه نزل لليوزر تحت ملف اللوكال ده. ليه؟ لان هو عمل انستول للباكج ديت مانيوالي بايديه. في كمان دايركتوريز تانية، يعني في عندي برضو حاجه اسمها الران دوت بيجيب الرانين بروسيس اللي بتبدا عندي في الستارت اب. بس انا حبيت ان انا اقول لكم على اهم الدايركتوريز اللي احنا هنحتاجها بعد كده في شغلنا ان شاء الله. وطبعا اهمهم طبعا اليو اس ار ده. تمام. واليو اس ار دوت خلوا بالكم ان هو برغم ان الدايركتوريز ديت تحتيه، الا ان كان زمان الدايركتوريز دي موجوده في تحت السلاش على طول. لكن في الفيرجنات الحديثه من اللينكس قال لك لا، احنا فور سكيورتي مش هنحطها تحت السلاش على طول، احنا هنحطها تحت الدايركتوري اسمه يو اس ار. فقال لك طيب احنا ممكن نعمل ايه؟ احنا ممكن نخليها زي ما هي تحت اليو اس ار، بس عشان تبقى اكسسبل لاي يوزر حابب ان هو يدخل عليها، فاحنا هنعمل لها حاجه زي الشورت كات في ويندوز كده. احنا في ويندوز انا عندي لو في فولدر موجود في الدي مثلا وعايز اكسسه على طول بسهوله، لو فولدر جوه فولدر جوه فولدر، فانا عايز اسهل على نفسي فبعمل له شورت كات على الديسكتوب مثلا. صح؟ هنا كمان في اللينكس حاجه زي الشورت كات كده، بس بتتسمى سيمبوليك لينك او سوفت لينك. فعملوا بعد كده لكل الدايركتوريز ديت شورت كاتس هنا كده تحت السلاش، فانا اقدر ان انا اشوف الدايركتوريز ديت تحت السلاش على طول. بس هي شورت كات، هي اصلا الفيزيكال لوكيشن بتاعها فين؟ تحت اليو اس ار. فهتلاقوا تحت السلاش لو جينا نبدا نفتح الماشين ونبدا نستعرض الدايركتوريز دي، هتلاقوا تحت السلاش في الليب 64، هتلاقي البن، هتلاقي الاس بن، هتلاقي الشير واللوكال، وهتلاقي ملف تاني كده اسمه انكلود، ده اللي خاص بالليبسي فايلز والحاجات دي كلها. يعني مش عايز ادخلكم في تفاصيل كتيره قوي، يعني دول بس اهم الحاجات اللي انتم محتاجين تعرفوهم دلوقتي. خلينا ندي مثال كده بسيط جدا عشان برضو نفهم شويه ايه فايده الدايركتوريز ديت، وليه الفلسفه بتاعت لينكس ان انا اوزع اي باكج او ابلكيشن على كل الدايركتوريز ديت، غير ويندوز بيحط الابلكيشن يا اما في بروجرام فايل يا اما في حاجه اسمها اب داتا. طب ليه لينكس بيعمل كده؟ اول حاجه طبعا عشان لينكس بيهتم بحته سكيورتي، حته الايسوليشن افضل حاجه علشان سكيور اي ابلكيشن، وعمليه تنظيميه كمان، يعني انك تحط كل حاجه بيستخدمها الابلكيشن في مكانها. خلينا ندي مثال. لو انا جيت مثلا حبيت ان انا اسطب ماي اس كيو ال الماي اس كيو ال دوت البرنامج اللي مسؤول عن اداره الداتابيز، وده برنامج مشهور يعني واعتقد ان كلكم عارفينه، ونظيره في مايكروسوفت اللي هو المايكروسوفت اس كيو ال. بس لينكس بيشتغل بالماي اس كيو ال او الماريا دي بي. طيب الماي اس كيو ال تعالوا نشوف كده لما هاجي اعمل له انستول هيتسطب ازاي. هو بيحتوي على كذا نوع من الفايلات تحتيه. الماي اس كيو ال
جواه باينري فايلز. الاوامر بتاعه السيكوال ديت هي تعتبر اوامر باينري فايلز، فهتلاقيها كلها بتروح على البن. طيب الاكسكيوتابل فايل او الملف التنفيذي اللي ببدا اشغل منه الماي اس كيو ال، زي كده احنا عندنا في الويندوز البروجرام فايل بيبقى جواه بعد ما بسطب البرنامج بيعمل لي كده ايقونه اي اكس اي، وبيعمل لي منها شورت كات على الديسكتوب، ده بيتسمى الاكسكيوتابل فايل. تمام. بتاع الماي اس كيو ده بيتحط فين؟ ده هلاقيه بيتحط في الاس بن. تمام. طيب الماي اس كيو ال كابلكيشن بيحتاج للايبريز، بيحتاج لمكتبات، فهتلاقيه بينزل اللايبريز بتاعته جوه الليب 64. تمام. طيب هلاقي كمان ان الماي اس كيو ال كابلكيشن بينزل فيه تعليمات، يعني في تكست كده، في زي الريدمي، زي الانستراكشنز، زي الدوكيمنت دوكيومنتيشنز، زي الهيلب. كل دي فايلات بتتحط فين؟ هتلاقيها بتتحط جوه الشير ديت عشان كل اليوزرز ياكسسوها. خلينا نحط كده دي البن، وهنا الاس بن، ده اللي في الاكزيكيوتابل فايل، وعندي كمان هنا اللايبريز، وعندي كمان الدوكيومنتس او الهيلب فايلز بتتحط تحت شير. طيب الداتابيز نفسها مش دي تعتبر فاريبل داتا؟ يعني الفايلات دي بتتغير باستمرار، عليها على طول ترانزاكشن وعليها موديفيكيشن، فهتلاقيه راح حطها تحت الفار، عمل فولدر او دايركتوري تحت الفار باسم ماي اس كيو ال وحط فيه الداتابيز. تمام. الماي سيكوال وهو شغال دي بروسيس شغاله، فهتلاقيه اتعمل منها كده كوبي للفيرتشوال انفورميشن بتاعت السيرفيس ديت والبي اي دي سيرفيس، واتحط تحت البروك فايل دوت. ها تمام. طيب الماي سيكوال دوت ليه كونفيجريشن فايلز اللي هي الفايلات اللي فيها الاعدادات بتاعته. ها تمام. هتروح فين الكونفيج فايلز ديت؟ هلاقيها بتتحط تحت اي تي سي. اي تي سي هو اللي مسؤول عن الكونفيجريشن فايلز. سطبت مثلا اباتشي، سطبت انجينكس، سطبت اس اس اتش، كل دول بيرموا الكونفيج فايلز بتاعتهم تحت الاي تي سي. تمام. فشوفوا بقى الابلكيشن لما جيت اعمل له انستول وزع نفسه على اكتر من دايركتري، علشان اول حاجه فور سكيورتي، تاني حاجه هو متقسمه العمليه في لينكس، كل نوع معين من الملفات بيروح للدايركتور الخاص بيه. تمام. عندي بقى حاجه تانية زي الاوراكل او الجافا، او اعتقد كمان لو جيت تسطب حاجه زي الفايرفوكس هتلاقيه هو بقى يقول لك لا انا بص انا مش هوزع نفسي على كل الحاجات دي، انا هنزل نفسي تحت الاو بي تي. فده معمول لبعض الثيرد بارتي ابلكيشنز اللي هي بتحتاج ان هي تكون نازله تحت separated directory، مش هتتوزع على كل الحاجات دي كلها. م. تمام كده. فالموضوع بسيط وسهل وان شاء الله يعني تقدروا تفهموه بسهولة يعني. خلينا برضو في عندي صورة كده هو تبين موضوع الهايبر لينك او السيمبوليك لينك. خدوا بالكم من حاجة هنا، انا عندي هنا ايه؟ ده الروت، نازل تحت الروت ايه؟ الليب، اللي هو اصلا جوه اليو اس ار اهي. بس دي سيمبوليك لينك، يعني خلينا نشوف الصوره اللي جايه دي يمكن تبقى اوضح شويه اهي. شوفوا انا عندي هنا ايه؟ البن موجود اهو، لكن هو اصلا ده عامل زي شورت كات كده للبن الفيزيكال دايركتوري اللي نازل تحت اليو اس ار. عندي كمان الاس بن هلاقيه فوق اهو، بس ده برضو ايه؟ سيمبوليك لينك، وهكذا. طيب اخر حاجه بقى علشان نقفل الموضوع دوت، خلينا كده نتكلم على حاجة مهمة يمكن برضو يعني بتدور في أذهانكم شوية. عشان عندي في ويندوز
احنا هنتكلم طبعا عن تقسيم البارتيشن في وقت ما وبالتفصيل، بس انا عايز اقول الحته دي في الوقت ده. كان عندي في ويندوز هنا كده لما باجي اقسم الديسك بتاعي، ادي الديسك بتاعي اهو. فالاول بقوم حاطط هنا كده بارتيشن اللي هو السي، صح كده اهو، ده السي. كويس. وبعد كده بقوم عامل بارتيشن تاني هنا، واقول البارتيشن ده انا هحط عليه الداتا بتاعتي واسميه دي. وهسميه دي، تمام. وعندي بارتيشن كمان اسمه الاي، وهكذا اهو. عندي بارتيشن كمان اسمه الاي، صح. طيب الوضع في لينكس عامل ازاي؟ السلاش، انت في لينكس قلت لنا ان السلاش هو ده الروت فايل سيستم، وهو اللي نازل تحت منه كل البارتيشنز، كل الدايركتوريز دي. معنى كده ان انا في لينكس عندي بارتيشن واحد وهو ده السلاش وتحتيه كل الدايركتوريز دي؟ لا، الموضوع مش كده. خلينا نشوفها في لينكس عامله ازاي. في لينكس تقدر تكريت بارتيشنز برضو زي دول. يعني انا عندي الديسك اهو في لينكس، ولو تفتكروا لما كنا بننستول المره اللي فاتت كان مديني خيارين، حاجه اسمها ستاندرد وحاجه اسمها ال في ام. وقلنا ان ال في ام ده عامل زي الدايناميك بارتيشن، وهنشرحه ان شاء الله بالتفصيل. هنعتبر ان انا هشتغل بال في ام، بس ما تشغلوش بالكم، سيبوها دلوقتي. بصوا انا همسحها هي خالص. هل انا في لينكس اقدر اعمل نفس الطريقه دي كده، اعمل بارتيشنات والكلام ده؟ اقدر، بس بيكون الشكل مختلف شويه. ازاي بقى؟ اول بارتيشن ده اجباري، اجباري لازم اعمله زي سي في ويندوز بالظبط. اه، ده بيتسمى السلاش. اه، السلاش. طيب، وده هيكون تحتيه بقى كل الدايركتوريز اللي احنا شرحناها اهو، الهوم والروت والبوت والديف والساس، كل الدايركتوريز اهي، صح كده؟ طيب لما باجي اكريت السلاش هو بيقول لي اديله مساحه. حابب تديله مساحه الهارد كله اديها له. لو عايز تخصص له مساحه زي ما كنا عملنا في السي هنا، قول لي انا هخصص له مساحه. فانا هقول له طيب بص بقى، انا هخصص للسلاش دوت 20 جيجا. 20 20 جيجا، تمام. طيب وعايز اعمل بارتيشن تاني هنا كده، بس مش هديله درايفر ليتر بقى، مش هديله درايف ليتر بقى زي في السي. لا، انا هديله اسم، هديله اسم عادي خالص. خلينا مثلا نديله اسم زي هوم. هوم. الله، انت هتدي البارتيشن اسم هوم؟ اه، هديله اسم هوم، تمام. وخليني اعمل بارتيشن تاني اهو، وهسميه روت. وهقول بقى ايه؟ شوف، انا عايز ملفات السيستم دي تبقى لوحدها، ملفات السيستم دي تبقى لوحدها، بس عايز الداتا بتاعتي اللي هي تبقى في الهوم، او الداتا بتاعت اليوزرز كلهم اللي هي في حالتنا الهوم دايركتوريز دي، ما تبقاش على البارتيشن ده. انا هعملها على البارتيشن ده، ويتحط هنا بقى كل اليوزرز بتاعتي بالهيراركي بتاعتها، والداتا بتاعت الروت تبقى في بارتيشن منفصل كده، الهوم دايركتوري بتاعه. وهديله مثلا هخصص بقى كده، او ما هقول هديله هنا 10 جيجا، وهديله كمان هنا ده هديله مثلا 50 جيجا مثلا، وات ايفر يعني، تمام. وفي كمان عندي حاجه تانية اسمها السواب فايل، هنتكلم عنها برضو. خليلها بارتيشن برضو لوحده، اقول ان ده خاص بالسواب. ما تشغلوش بالكم بيها دلوقتي، خلينا في دول، خلينا في دول.
طب الله، انت قلت لي انك انت عندك هنا حاجه اسمها هوم وكريت هنا حاجه اسمها هوم. ايه هوم ديت وايه هوم دي؟ ده اولا. الحاجه الثانيه، هو انا ازاي هاكسس ده؟ مش احنا اتفقنا ان احنا لما بنيجي ناكسس اي بارتيشن او ستورج او ديسك لازم يتعمل له ماونت، صح؟ انا في الحاله دي انا ما اقدرش اكسس الهوم ده ابدا، في بالشكل ده ما اقدرش اكسسه الا اذا عملت له ماونت الاول عشان اقدر اكسسه. الماونت ده اللي احنا قلنا عليه ايه؟ كاني بديله درايف ليتر في الويندوز. فالهوم دوت هيتعمل له هنا ماونت تحت الدايركتري اللي اسمه هنا هوم. والروت ده كمان هعمل له ماونت تحت الدايركتري اللي اسمه روت. تمام كده؟ طب انا كده استفدت ايه؟ يعني طب ما هم كانوا الاول تحت السلاش كلهم. لا، ما هو خلي بالك من حاجه، انا ممكن يكون عندي اليوزرز والروت عندهم ملفات كتيره جدا، فمحتاج اخصص لهم مساحه لوحدهم، انما ما يشتركوش في نفس مساحه السلاش. تمام، لان المساحه دي كلها شيرد، كل الدايركتورز اللي هنا بتشير كلها في ال 20 جيجا. لا، انا عايز اخصص بقى، اخصص للهوم ديت، هخصص له مثلا لوحده زي ما قلنا 50، والروت هخصص له 10. بس عشان اقدر اكسسهم لازم اعمل لهم ماونت في هنا دايركتري اسمه هوم، وده هيتعمل له دايركتري هنا اسمه روت. معنى كده ان الفيزيكال لوكيشن بتاع هوم هنا واخد 50 جيجا، والفيزيكال لوكيشن بتاع روت هنا واخد 10 جيجا، لكن ده ماونت بوينت للهوم وده ماونت بوينت للروت. تمام كده؟ يبقى معنى كده بس ان انا بشوفهم من تحت السلاش بماونت بوينت، لكن هم مكانهم فين؟ الداتا فعليا مكانها في البارتيشن ده، والداتا فعليا مكانها في البارتيشن ده، لكن باكسسها منين؟ من الدايركتري ده والدايركتري ده. ها، تمام كده؟ تقدر بقى تعمل اي بارتيشن انت عايزه وتحط فيه اي داتا وتعمل لها ماونت. احنا مش كان عندنا هنا في دايركتري اسمه ام ان تي؟ حلو جدا. اعمل هنا كمان اعمل هنا كمان اعمل هنا كمان بارتيشن مثلا، يعني على سبيل المثال، وسميه داتا. اه، داتا. اديله مثلا، هنفترض ان بقى ايه، في حد بيحتاج داتا كده مساحتها كبيره جدا 100 جيجا مثلا. تمام. وعلشان تاكسس البارتيشن ده لازم تروح تعمل له ماونت كده تحت الام ان تي باسمه، او تغير الاسم براحتك. فهندخل هنا تحت الام ان تي هنلاقي داتا، ندخل جوه داتا هنلاقي كل المحتويات بتاعت البارتيشن ده. فعليا هي هنا، لكن انا بشوفها زي شورت كات كده، بشوفها من هنا. م. تمام. في ويندوز انا الماونت بالنسبه لي هو درايف ليتر، احط درايف ليتر بارتيشن يظهر، اشيل الدرايف ليتر البارتيشن يختفي. بكده نكون خلصنا، ويا رب نكون بس وفينا معظم الدايركتوريز بتاعت اللينكس ديت. في حاجات اكتر من كده، في الاوبريتنج سيستمز بتختلف شويه. تمام، لكن دي الديفولت ودي الكومن اللي احنا محتاجين ان احنا نشرحها لكم عشان تبقوا فاهمين. بكده نكون خلصنا، ويا رب تكونوا استفدتوا، وإن شاء الله المرة الجاية نبدأ نكمل بقية دروسنا في اللينكس. أشوفكم إن شاء الله على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.